طب راعي سنك يا راجل، يعني ما ده انت رجل على باب الاوضه ورجل على باب القبر يا زكي. شويه الكراكيب اللي اسمها زكي باشا دي خلاص، انا مش هخرج من هنا عريان، لا انا ولا هي، حتى لو بقينا بوسه. كل واحد مننا في سكه، انت بتربي دقنك وداخل على سكه مشيخه، وانا بلبس قصير ومبسوطه كده. مين بقى اللي هيتجوز ارمله دبلوم تجاره وفرقه بيتها عيل؟ انا عايز تبقى ظابط وظابط بوليس كمان يا طه. طب ما تبقاش تنسى ترجع الدواسه قدام باب الشقه بعد ما تخلص شغلك. دي شقه زكي الدسوقي. زكي باشا انت فاكراني ايه؟ باشا تايواني. سامر صاحبي زمان يبقى عنده كل المحلات والأملاك والفندق.